السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما تشوفوا في هذا الفيديو هذا. هذا الفيديو انا خارجه دابا غدا الطاحونه. غادا نتقدى فيها شي حوايج، وهانتوما معايا. هاد الصباح بدات الشتاء كتصب، ولكن كانت قليله. يا ربي تعطينا الشتاء، يا ربي تعطيها لينا على قد النفع. وهانتوما معايا في الطريق حتى نوصلوا للطاحونه، هاي المطحنه، وتشوفوا شنو غادي ناخذ. الأشكال والألوان، وسكسو سكسو جميع الألوان هو كاين عنده هنايا، وحتى بالبوش هو عنده موجود هنايا. كاين الواز الإنجان بالشوية الملحة البيضاء، كلشي كاين هنايا. كلشي راه حنا كنا عادي يا عادي وناخذ العدس، اللوبيا، الحمص، هادشي البطنيه راه كناخذها من هنايا. حتى الدقيق ديال الصوجه، الحمص، كلشي راه كيتباع هنا. كلشي هنايا راه كناخذو عند الخميره، حتى هي الصغيرة الخميره راه كناخذها هنايا عندهم داكشي. حتى الفول كاين عندهم هذا، كاين عندهم هذا، كاين هذا، كاين الاختيارات هنا. كاين عندهم هذا، كاين عندهم الاخر البلدي، هو البلدي هنايا منين خديتو حتى هو هذا الحمر. هنايا اللوبيا هذه، هذا القطعة هذه هكذا. هنايا الحمص، الحمص زوين والمنفول هذا، هذا الغليظ هذا هكذا. هنايا هذا الرقيق، هنايا العدس هذا الحمر هو هذا. هنايا الفول، هنا الجبانة، وهنا إنجان. هنايا اللوبيا الغليظة شي شوية حتى هي، هنايا شكل الضبط. هنايا الحمص هذا رقيق على هذا. وهنايا هذا سميتو العدس اللي كنديرو كلشي هذا. وهنايا الزريعة، هي الزريعة ولكن كاتبين فيها لسان الطير. هنا الجنجلان، هنايا المكرونة رقيقة، الروز، هذا العدس الأحمر هو عندنا، هو قرب لي. وهنا كلشي كاين عندنا الروز، الدقيق ديال الصوجة، كلشي الدقيق ديال الخميرة حتى هي. اجواء هنا الوادي مسدو دايرين فيه هنايا التيرانات، دايرين فيه الدراري فين يلعبوا. هنا الاجواء يا ربي تجيب لنا شي شتيوه كتنقط شي شوية، ولكن من بعد كتحيد، مازال ما زعماتش. وهنايا غادي نشارك معكم التقضيه، ها هي اللي تقديت عند مول الطاحونه، اي مول المطحنه. نبداو هنايا. هنا عندي الدقيق، شوفوا عندي الدقيق هنايا، القمح ها هو باين لكم المغربل هذا، ها هو دقيق مغربل. وهنايا عندي الشعير اللي خديتها حتى هي خديتها من عنده، خديتها moyenne مرقوقه ما غليظة، ها هي ونخويها في بلاصتها. انا حيت دابا كنخوي كلشي في بلاصتو. وهنا عندي الدقيق complet حتى هو بالنخاله ديالو، الدقيق القمح complet بالنخاله ديالو خديتو عنده. وهنايا خديت الثومه، ها هي الثومه خديتها هنايا. هنا الجنجلان، غنقول لكم شي حاجة باش تشوفوا شي حاجة بيضاء. هذا راه 40 درهم للكيلو، خديت انا غير نص كيلو. ها هو الجنجلان راه باين، الجنجلان ديالنا ديال المغرب. وهنايا غادي نشارك معكم الدقيق ديال الحمص، حتى هو كيبيعوه مطحون، اللي كيبغيوه للوصفات ولا الوصفات التجميلية. ها هو نعم دقيق الحمص هو هذا. وهنايا الدقيق تاع الشعير اللي خديت ها هو، غادي نوريه لكم. وهنايا العدس، حيت باقي عندي اللوبيا، باقي عندي سكسو، باقي عندي داكشي. خديت هنايا العدس هذا الاحمر هذا الغليظ عادي، هذا راه بلدي. وهنايا حتى هو الدقيق تاع الشعير، هذا الدقيق تاع الشعير اللي خديت. وهنا هنايا كنت كنغربل فيه، وبغيت نقاسم معكم اشنو خديت في الطاحونه. ها هو كنغربلو، ومنين كنغربلو كنحيد منه النخاله ديالو، هذا راه تاع الشعير، كنديرو منه الحسوه، نديرو منه حتى هو الخبز، بزاف تاع الوصفات راه كنديرو من الدقيق تاع الشعير. وهنايا انا كنديرو في هاد القرعة هادي، في هاد الزجاجة هادي، ها هو. هذا اللي تغربل هنايا في التحت كنهزو كنبقى كنردو هنايا لهاد القرعة هادي. وشاركت معكم، ها كانت هذه هي التقضيه ديالي اللي تقضيت من الطاحونه، وكنتمنى تشوفوا الفيديو من الاول للاخر. ما تنساونيش اللايك، التعليقات زوينة، كاين شي اسئلة، كاين شي حاجة كتبوها ليا في التعاليق. وشكرا على المشاهدة، والى فيديو قادم ان شاء الله.